عبر الهاتف للمزيد من المتابعة حول هذا الموضوع ينضم إلينا الأستاذ هشام عبد العزيز رئيس حزب الإصلاح والنهضة. أستاذ هشام، في البداية برحب بحضرتك على شاشة إكسترا نيوز. يعني بالطبع حضراتكم كحزب إصلاح والنهضة بتتابعوا ما يحدث في الحوار الوطني بشكل مكثف. استجابة سريعة من السيد الرئيس للمخرجات الأولية، دعنا نسميها هكذا أستاذ هشام، التي خرجت من اجتماع مجلس الأمناء، كيف تابعتم هذه التحركات؟ في البداية أنا حابب أقول لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي شكرا سيادة الرئيس على هذه الاستجابة، شكرا على الحوار الوطني، شكرا على الحس الوطني وحرصك على سماع كل الأطراف السياسية في مصر عبر رحلة طويلة منذ أن دعوت للحوار الوطني في إفطار الأسرة المصرية في رمضان قبل الماضي، وتلقفنا تلك الدعوة. وكنت أنا من أكثر الناس اللي أنا كنت أؤكد فيها أن الرئيس عبد الفتاح السيسي من الشخصيات الوطنية المصرية الجادة، وأن هو لا يأخذ أي أمور بهذا الحجم إلا بمحمل الجد. هي الأيام تثبت لنا جميعا صدق ما شعرنا وتنبأنا به من إدراك لحظة فاصلة في تاريخ الوطن، بناء جمهورية جديدة مبنية على التوافق، مبنية على المشاركة، فتح للمجال العام بلا خطوط حمراء، الاستماع لكل أطياف الوطن، لكل الأحزاب السياسية، لكل النقابات، لكل صاحب رأي. اجتمعوا على فترة طويلة في ماراثون طويل من إعداد جاد. احنا شايفين النهارده ثمرة ان هم كان بداية المخرجات، حتى قبل أن تخرج المخرجات بادر السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي ليبهر المصريين ويجدد العهد ان هو احنا في جمهوريه جديده. الرئيس حريص على مشاركه المصريين الجادين منهم في تقديم المقترحات. شغله عمل راقي نثمنه للامانه العامه للحوار الوطني، ان هي مخرجات جاده، عمل دؤوب على مدار فترات طويله، سماع لكل الناس، بلورة مقترحات، صياغه، عمل احترافي. انا اتصور النهارده يوم مهم في تاريخ الدوله المصريه. هذه الاستجابه بهذا الشكل تقول ان احنا امام مرحله جديده، وطن واحد وهدف واحد، قرب من القياده السياسيه، سماع لكل الاصوات في مصر. مصر بتاعتنا كلنا، بنقول لكل صاحب راي مرحب بيك طالما انت وطني بتحب بلدك. رايك هيظهر في توصيه من التوصيات. اللي اجتهد وحاول يوصل رايه وعايز يقول هو كان عنده فكره او عنده مقترح او عنده قانون هو شايفه او حاجه بصوره منظمه ومحترمه. طيب، على ذكر هذه النقطة أستاذ هشام، يعني يمكن كنت بسأل الأستاذ ضياء رشوان منذ دقائق عن فكرة هل حضراتكم في مجلس الأمناء لديه أولوية في حتى الموضوعات اللي بيتم رفعها للسيد الرئيس؟ مجلس الأمناء ليس لديه أولوية الآن في النظر في أي موضوع تم الانتهاء من صياغته والبت في هذه اللحظات. حضراتكم في حزب الإصلاح والنهضة أستاذ هشام، هل هناك أولوية في موضوع ما القطاع السياسي أو الشق السياسي في أولوية، خصوصا إن إحنا بنتكلم على 13 لجنة تم الانتهاء من الكثير من الموضوعات فيها من أصل 19 لجنة في مواضيع مختلفة، سياسي، اقتصادي، مجتمعي. هل حضراتكم رتبتوا في الحزب الأولويات في المقترحات اللي تقدمتم بيها؟ حضرتك أنا عايز أقول لك، أنا الحمد لله أنا حضرت كل أيام الحوار، وإحنا كحزب حضرنا كل جلسات الحوار. طبعا اللي بيقولوا ضياء بيرة شويه، ما هو كل جلسه من الجلسات اللي كانت موجوده في الحوار الوطني هي بتمثل اولويه لقطاع مهم من المجتمع. قضايا اللي طرحت شديده الاهميه، سواء كانت في المحور السياسي او في المحور الاقتصادي او في المحور الاجتماعي. في المحور السياسي احنا كنا بنرسم شكل حياه مصريه، يعني في كل نقطه داخل المحور السياسي، في كل لجنه من اللجان كان في اهميه واولويه. احنا بالنسبه لنا قانون الانتخاب نفسه هو قيمه نسبيه ولا مطلقه ولا مختلطه، دي كانت نقطه مهمه جدا. كلام في المحليات ده شديد الاهميه. الكلام في مؤسسات المجتمع المدني والنقابات والتعاونيات ده موضوع في غايه في الاهميه. موضوع حقوق الانسان ومفوضيه عدم التمييز والاجماع
على ملف بالحجم ده. دي حاجه كانت من الحاجات اللي هي كانت شديدة الأهمية. في المحور الاقتصادي كان في ملفات اتكلمنا في كل حاجة تهم المواطن، موضوع صحيح. التضخم وأثره، موضوع عجز الموازنة والدين وما يشغل المواطنين، الاستثمار، قضية صحيح. الصناعة، قضية ريادة الأعمال الصغيرة، كلها موضوعات ما يمكن هنا النقطة أستاذ هشام، عشان كده أنا قلت لحضرتك كل الموضوعات مهمة وكل الموضوعات بتمس المواطن بشكل أو بآخر. عشان كده كان سؤالي متعلق بفكرة تحديد الأولويات لدى حضراتكم في حزب الإصلاح والنهضة. هل في موضوع هو اللي ركزتوا فيه مثلا تركيز شديد عشان يتم الخروج فيه بأفكار جديدة؟ لأن برضو عشان نفهم السادة المشاهدين، الحوار الوطني مش موضوع هيتم طرح فكرة ويتم التصويت عليها. أي حد عنده فكرة، أي حد عنده توصية، أي حد عنده مقترح، ليه مطلق الحرية أن هو يتقدم بيها. صح. طبعا من أهم الموضوعات اللي طرحت على الإطلاق ملف زي ملف التعليم، المجلس الأعلى للتعليم ده موضوع خطير جدا. الاستراتيجية الوطنية للهوية الوطنية ده موضوع شديد الخطورة. قانون الانتخاب بالنسبة لنا موضوع المحليات ده كان شديد الأهمية وحيوي جدا. ملف الدين العام وعجز الموازنه اتكلمنا فيه بشكل كبير جدا، واحنا كنا مشاركين في الجلسه الخاصه اللي هي في صياغه المقترحات، وشاركنا برضه في الجلسه الخاصه اللي هي فيما يتعلق بقصه التعليم. فانا عايز اقول لحضرتك هي مش موضوعات مجتزئه، هو الموضوعات اللي طرحت في الحوار الوطني شديده الاهميه للمواطن، دي مش رفاهيه. والموضوعات كلها تمس قطاع، يعني انت موضوع الوصايه على المال يمس يعني جزء كبير جدا من مشاكل المصريين فيما يتعلق. ده موضوع مش صغير جدا. صحيح. القانون نفسه قانون تداول المعلومات قانون مهم جدا وكنا بنطالب بيه من زمان. فالموضوعات كلها خلي بالك شديده الاهميه. صح. واحنا بالنسبه لنا كحزب اشتباكنا بقى لان هي بتمس قطاع عريض من الشعب المصري. صحيح. الحوار مهم جدا وموضوعاته شديده الاهميه. صحيح. انا في الحقيقه بشكر حضرتك جزيل الشكر استاذ هشام عبد العزيز رئيس حزب الاصلاح والنهضه. شكرا جزيلا لحضرتك.